برك إنما الأعمال بالنيات. حديث نمبر 2 حق المسلم على المسلم 5 رد السلام وعيادة المريض واتباع الجنائز وإجابة الدعوة وتشميت العاطس. حديث نمبر 3 لا يرحم الله من لا يرحم الناس. حديث نمبر 4 لا يدخل الجنة قتات. حديث نمبر 5 لا يدخل الجنة قاطع. حديث نمبر 6 الظلم ظلمات يوم القيامة. حديث نمبر 7 ما أسفل من الكعبين من الإزار في النار. حديث نمبر 8 المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. حديث نمبر 9 من يحرم الرفق يحرم الخير كله. حديث نمبر 10 ليس الشديد بالسرعة إنما الشديد الذي يملك نفسه عند العذاب.